توماستو خبير في الشعر الجاف والمتضرر. توماستو يعرف أن سر نعومة الشعر تبدأ بترطيب كل جزء من كل خصلة، لذلك ابتكرنا سانسيلك بتقنية نانو. تركيبة جزيئات نانو تمنحك أفضل تغطية لكل خصلة من شعرك، وتعمل على ترطيبه من الجذور إلى الأطراف لتتركه فائق النعومة والانسيابية. استمتعي بشعر أكثر نعومة وانسيابية. ابتكرنا سانسيلك بتقنية نانو تعمل على ترطيبه من الجذور إلى الأطراف لتتركه فائق النعومة والانسيابية. هذا البرنامج يقدم لكم برعاية سانسيلك. هذا البرنامج يقدم لكم برعاية رويبة. رويبة وتحلى الحياة. سبيد لجيزي يقدم لكم هذا البرنامج. يقدم لكم هذا البرنامج برعاية سيم. سيم، الذوق الدائم. كلش طايح على راسي يا ماما، ولا غير ça va pas du tout. واش ندير؟ لو كان تشوفي ضفرتيا ولا غير وليت نحشم بيهم. واش يعاون يا ماما؟ واش يعاون؟ ناقص بزاف حوايج، لازم له يتعلم. يا ودي البطاطا ما يعرفش يقشرها. Ah oui، بطاطا ما قشرها. دبا يا راسك بيك بالبطاطا بيمك، صح؟ استنى وينك رايح؟ هباك ريحة الحوت تبعتها حتى لحقت لداري. من الدخلة تاع الحومه وانا نشوف ريحه الحوت. الحوت؟ وين كنت انت في ريحه الحوت؟ علاش ما كانش عشا حوت؟ ما كان ni الحوت ni اللحم ni الدجاج، اليوم ما دخلتش كاع الكوزينة. انا نهضر معاك هذا شوفي فيا، تسمى كي حابة تقولي دوك انا جيت من الخدمة ما نحنا والو ولا كيفاش؟ واش بك هبلت؟ عروسه جديدة طيب، انا عروسه جديدة نطيب. تسمى دوكا كي حابة تقولي لي حياتك complet عروسه جديدة. يا ربي معليش معليش. بيبيشا البارح جبت 2 كيلو سردين ودوكا انا حايب ناكل السردين تاعي. وانت شكون قال لك تجيب السردين؟ لو كان عيطت لي لو كان قلت لك ما تجيبوش. انا ما نحبش السردين، ما نحبش كاع الحوت، ما نحملش ريحته. السردين وراه رميتو القطوطه. شوفي لالا هذه حياة تاع célibataire ونهار كامل وانت connectée، غير نسيها. انا قلت لك نسيها وراح ناكل برا انايا. ما نقول لك علاش يطلق وعلاش. والله والو يا جمال، حق ربي غاني دوك وجيت روحي باش نرقد. يا خويا واش حاب نقول لك، خلي غدوه نتلاقاو وخلاص، وزيد راح الحال راك تعرف. بارك الله فيك. OK يا غدوه خويا غدوه. bébé شكون عيط لك؟ جمال صاحبي مسكين عيط باش يسقسي عليا. وهذا ما لقاش وقتاش يعيط يسقسي على 12 تاع الليل. الو يا جمال والله العظيم غير c'est impossible والو. ماشي قضية خفت ولا ما خفت، واش نخاف هبلت ولا؟ قول له يروح يرقد وانت طفي التليفون. لا الصوت تاع التلفزيون برك. هيا ماشي بوشن. خلي انا من بعد نعاود لك. بارك الله فيك. هيا صحة صحة. تسمى انت هذه هي خدمتك، لازم تبهدليني ما بين الرجال، هذه هي لازم. Ah bon، كان جا راجل ما يعيطلكش على 12 تاع الليل، d'accord؟ وانت من اليوم تليفوني يولي يطفى على 9، دير في بالك بلي ما راكش célibataire. تليفون او يصوني، تليفون او يصوني، شكون او يعيط لك؟ بيبيش. وراهم فتح تاع طونوبيل. ما سمعتش مليح. فتح تاع طونوبيل. وفتح تاع طونوبيل دوكا هبلتي ولا الليل؟ واش قاعد ديري مدام؟ ايه اليوم l'anniversaire تاع صاحبتي مريم، عباك شحال قفلت؟ 28 ans. والله والله. تسمى دوك هذيك مريم كاش ما بقى لها دير anniversaire ولا هي كبيرة على بالك. طويلة بيبيش، هي هكذا كل عام دير l'anniversaire تاعها وحنا كل عام ننطمو عندها. نتوما كل عام تنطمو عندها، mais شغل انت راكي جايزة normal، راكي رايحة directe بلا ما قلتي لي، وراكي لابسه ماما. ما تضحكيش، مانيش نضحك، رايحة بلا ما تقولي لي normal. بيبيش c'est tout à fait normal، c'est une soirée entre filles، حنا تما بيناتنا البنات، t'es d'accord؟ ما تقلقش عليا، نبات عندها. تباتي عندها، تسمى soirée entre filles وزيدي تباتي عندها. اسمعي بيبيش كيما راكي هكذا على الوقفة، ال rythme هذا يتحط هنايا. طلعي بدلي، روحي لبسي survêtement، روحي روحي survêtement دايريه، حنا ن vérifier، c'est pas normal. روحي soirée entre فوق، طلعي روحي روحي من غير تهضر معايا. ديك النعمة ياه. جمال اللي في الدار يا خو تعيط لي دوكا، اللي في داري انا نقول لك شبيك؟ واش كاين؟ يا جمال انا نقول لك راني جاي، ريح خلاص، يقدروا يستناو. او réunion ما قلتوليش يا اخي. ما تزيدليش، يرحم والديك، c'est bon خلاص نلبس دوك واحد même pas هكذاك نكون عندك صح. يا الواحد مزوج الواحد نتوما. وهذا جمال ما لقاش وقت يعيط لك، عيط لك على 6 الصباح. يا وقع لك كاين réunion كبيرة، grande réunion اليوم، سكتي برك، conférence الغاشي c'est international. عيطوا لي راني رايح. معليش ما تنساش طيب لي معاك قهوة، انا نزيد نرقد شوية. واش ندير نطيب لك قهوة؟ شوفي مدام دوكا ما راكيش صغيرة ولا راكي عايشه عند والديك ولا راكي mariée مع انسان خدام بزاف. La preuve، ها شوفي عقدا شنط رايح نجيب القوت والدراهم هكذا. Alors ديري في راسك بلي ماكيش célibataire والله العظيم. يا خويا عليك كيفاش هو راقد في الدروج. شوفي شوفوا كيفاش هو داير في عمرو. يا راجل نوض نوض نوض، راك راقد في الدروج، نوض. نوض دوك. هذا يا راجل مسوج وعنده دار. ها جاي. 9 sur 1 première. عجبتك وخيرا تقشر البطاطا. علاش؟ هاي فاني راح. صح هذه شوف عجبوني métier جديد. والسفسف والخنينس وحنتي والخنينس. Normal soirée entre filles ومروان بيت ما كانش مروان يا سهيلة، نسيت بلي ما كانش مروان. On refait. عادي عادي عادي. ريجنسي تونس هوتيل على شواطئ كرتاج، شقة نفطر على حافة البحر، النسمة تهب عليك ونور الشمع يضوي لياليك وريحة البحر تنعش فيك. للحجز 99 639 ألف. ريجنسي. طاج هذاك تاع 99% من الرجال يخدعوا في نساهم والخرطي ديالك هذاك ولا لا ولا هدرت الليل ولا الزبدة كانوا الخرطي ديالك عطيني واحد مسيو، عطيني الليل بدونا بالزبده كي يطلع فيها نهار الضوء ما كانش رشويت نحي. هذا راه مثل شعبي، هذا مثل شعبي وحده 5 شريط. لا ما كانش رشويت. إعاقة لغوية عندك. قدم لكم هذا البرنامج برعاية سيم. سيم، الذوق الدائم. سبيد لجيزي قدم لكم هذا البرنامج.